الأسرة الفنية في حداد على فقدان أحد أعز ما تملك هواري رحمة الله عليه. يقول لك الجزاء من جنس العمل. السيد لو كان ما جاش محبوب ما يجيش هذا المجموع غفير، جاو من كل الولايات، ندعو له الرحمة وربي يهدي الناس اللي راهي تهضر تكريتي في الميت. الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك اذكروا محاسن موتكم. normalement الانسان واحد ما يموت نجبدوا الحاجة الشابة اللي دارها، ضحكته ابتسامته اللي حاضرين كاع معاه، الله يرحمه ويوسع عليه. والسلام عليكم ورحمة الله. وري منار على حساب معرفتي عليه من وقيله من الحضور تاع حضور خير. عيط لي قال لي في الجزائر، قال لي غادي ندير العملية غير تاع واحد الكيس. ايوا كثروا له خويا هذاك الدوس، خويا اش باغي نقول لك، خويا مسكين قتلوه خويا، واخويا في الطابله عيطوا لنا خويا، ما امناش خويا، ما امناش بلي مات، ما امناش خويا. وعيط لي 2 jours avance قال لي نجي الخميس، قال لي قراني في المطار، قلت له نجي ندي، قال لي لا، قال لي قلت له نجي ندي، قال لي لا، قال لي قراني عند المطار. سيما نقول خويا هذو صحاب فيسبوك اللي يديروا فيسبوك غير يقول لهم خويا برك انا مشكل تاعكم، السيد مات وانتم ديروا فيسبوك، السيد مات وانتم ديروا فيسبوك، حرام عليكم خوتي، هذه موت كيما جات عند هواري تجي عندك انت. رانا في الجنازة تاع هواري خونا، اخويا هذه مفاجاة، رانا مخلوعين ونعرفوا باللي كل شيء في يد الله، ورانا مخلوعين وما راناش مامنين. ان شاء الله نطلب من الجميع ان شاء الله يطلبوا لنا غير الرحمة وصاي، هذا ما كان. نقول لهم الله يهديهم، ما عندكش كي غادي الشعب هذا الجزائري ما عندكش كي غادي تحكم فيه، نطلبوا له غير الهداية، هو ثاني الله يهديه، الشعب الجزائري الله يهديه. والحمد لله ورانا نشوفوا الناس راهي تكومونتي، راهي دير في واحد الصوالح، الله يهديهم ساكين، هذا ما نقولوا صاي. وما ينسوش باللي هذا انسان ثاني مسلم كيفنا. هو اللي ما كانش يخطينا اخويا، كنا نعيطوا له وال appel الاول اللي يرفد وحبيبنا، وكي نتلاقوا معاه في الجماعة، كي هذيك الجماعة كي تبغي تفركت نبغوا نبكوا. وتلاقينا وعشنا في رمضان، surtout هذا رمضان تالي هذا ريحنا بزاف وضحكنا بزاف، والصلاة ما كانش خطيه، انا نشهد عليه في رمضان والله الصلاة ما كتخطيه، وشفت بعيني. هذه اللي غادي نقولها لكم، ما تنسوش باللي هو ريمانار ثاني مسلم ونطلبوا له الرحمة، وخطونا من الهضرة الزيادة تاع التروطوار، وهذا اللي غادي نقول لكم. وصديق وحبيبنا وحبيب بنتي وحبيب العالم باسره، ما شاء الله عليه، ما شاء الله، والله يرزقه فيها وليدي الرحمة، الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه برحمة الله ولدي ويرحم الجميع. هذا ما كان ولدي، هذا ما كان. مولا خير، مولا خيره ماشي ليه، خيره ماشي ليه، خيره ماشي ليه ولدي، وغدنا وغادنا وغادنا ورانا بكينا عليه كامل. اش باغي نقول لك خويا، قال لك les images elles parlent d'elles-mêmes، les images elles parlent d'elles-mêmes. هواري خونا ربي يرحمه ويوسع عليه، خدمنا معاه ثاني انسان زين، انسان قلبه حنين، قلبه مليح، اللي في جيبه ماشي ليه. انا خاصة j'ai beaucoup travaillé avec lui en 2010 2011 2012 2013 2014، on a beaucoup travaillé ensemble. انا كنت نبغيه بالبزاف، كنت نقلده بالبزاف vocalement. Donc voilà, ربي يرحمه يوسع عليه، c'est vraiment une perte pour nous. يتبعوا غير كيما قال لك باللي غير يشوفوك لابس هكا يجوجيك، يشوفوك داير هكا يجوجيك، ما يشوفوش كاين من الداخل. Tu vois ce que je veux dire, ما يشوفوش كاين من الداخل، ما يعرفوش personnellement، هما يعرفوا en tant que هواري منار pas plus، ما يعرفوش en tant que هواري مدني. Voilà. طلبوا له الرحمة ان شاء الله، ربي يرحمه ان شاء الله. وكانت المدة اللي تلاقيت معاه فيها عندها واحد 3 شهور هكا، تلاقيتها في l'aéroport، كنا رايحين نخدموا. انسان طيب، انسان مليح، ما شفنا منه غير الخير. يتعامل مع كاع الناس، متواضع مع كاع الناس. طلبوا له ربي يرحمه ان شاء الله. طلبوا لهم ربي يهديهم، هذا ما كان، parce que انسان ما تعرفاش ما تقعد تهضر عليه، ما تنجمش تحكم على انسان ما تعرفاش. حنا نعرفوه، حنا صحابه، ريحنا معاه وخدمنا معاه. انسان طيب، ما تشوف منه غير الخير، مولا خير، وعاون الناس بزاف ودار الخير في ناس. وهادو اللي انسان ما تعرفش، انسان ما تحكمش عليه، الله يهديهم هذا ما كان. هواري كان فنان متكامل، انا كنت كاتب اغاني تاعه، تعاملت معاه كثير في الاغاني التوالا، خدم معايا. Artiste complet من ناحية تربيه، من ناحية خدمه، انسان sérieux في حياته. الموت تاعه فاجعة ما كناش قارعوا فيها، par contre كان عندنا اعمال جديدة كنا بغينا نبدو فيها، كان عندنا مشاريع. الله غالب، الموت خطات فاته. حنا ندعو له بالرحمة ونطلبوا ربي يغفر له ويغفر لنا كاع كيما رانا اجمعين وكاع امه محمد. هواري مانا راه معنا في داشعال، ناس ملاح، خاطي المشاكل، انسان خدام على روحه و jamais مشينا من عنده حاجه. وان شاء الله نطلبوا له الرحمة والله يرحمه ويوسع عليه والله يرحم امه محمد كاع ان شاء الله. مين كان يغني كانوا يسمعوا غناه، ومين توفى كاع الناس ولات تهدر ولاو فيها بزاف صوالح. حنا نطلبوا لهم ربي يهديهم ان شاء الله، وكل واحد بينه وبين مولاه. بكري ما سمعنا معنا والو، مسكين ومولاه خير ويتهلا في الغراوي ويتهلا في الكبار شوابين، مسكين ما سمعناه والو مسكين، ويرحمه ويسائه مسكين، ويعطي الصبر لخوته وامه وابوه.